من نعمة أنعمتها علي قل لك عندها شكري، وكم من بلية ابتليتني بها قل لك عندها صبري. فيا من قل عند نعمته شكري فلم يحرمني، ويا من قل عند بليته صبري فلم يخذلني. يا صاحب المعروف الذي لا ينقضي أبدا، ويا ذا النعماء التي لا تحصى عددا، نطمع منك يا رب في الهداية إلى سبل الفلاح، وما يأخذ بأيدينا إلى طريق النجاح. مولاي خذ بيدي إلى ما يغيب عني مما فيه نفعي أو ارتقاء حالي، فأنت يا مولاي بحاجتي عليم وعلى غناي قدير، وهو عليك يا مولاي يسير.